أزول معكم le monde de مريم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. Comme d'habitude نحب ندخل عليكم بحاجة حلوة، حاجة رمضانية، حاجة تاع السهرة. اليوم شاركت معكم هذه الوصفة تاع les babas اللي يجوا مشربين من داخل. جبت لكم طريقة مختلفة بزاف بنان، وخاصة يجوا مشربين للقلب. الكريمة تاعهم تجي كامل ماشي حلوة بزاف، نطلعها بالكريمة السائلة مع الشونتيي. Bien sûr نعرفوا الشونتيي هي حلوة، اما الكريمة السائلة sans sucre وتعطينا une texture يعني رائعة. برك حبيت نوضح لكم في البداية الفيديو كيفاش يجوا يعني مشربين وخفاف، وما عليكم غير تتبعوا معايا الطريقة التحضير والمقادير مع يعني au fur et à mesure نوجدوا الوصفة تاعنا. كما راكم تشوفوا الصورة تعبر على نفسها. واذا كان حبيت ندير لكم ملاحظة صغيرة، انا هنا ما شمختهمش حتى يعني يولوا vraiment ما حبيتش يعني ال sirop هذاك يتخلط كامل مع الكريمة تاعي، donc خليت غير ال sirop هذاك تاع la fraise en même temps وهما شربتهم juste، دخلتهم عاود خرجتهم كيما شفتوا. اما انتم اذا كان حبيتوا vraiment يكونوا vraiment مشربين تقدروا تخلوهم يعني الوقت بزيادة. هنا نروحوا directement لطريقه التقديم والمقادير. هنا درت زوج مغارف كبار تاع السكر قلت لكم، وكاس حليب كما راكم تشوفوا. والحليب لازم يكون tiède tiède، كما رانا في زمان شوية البرودة نديروه شوية رايح يعني السخون. وهنا مغرف كبيرة تاع خميره تاع العجين. Donc نعاودو هنا le zeste تاع l'orange، يعني القشور تاع التشينه تاع البرتقال. نعاود لكم مع الاول، درنا زوج مغارف كبار تاع السكر، كاس حليب، وقسم غرف كبيرة تاع القشور تاع التشينه، ودرت شوية vanille، وهنا زوج حبات بيض. نخلطو غير يعني بالمغرف ولا de préférence دوك نجيب ال fouet، يعني الخلاط اليدوي كما راكم تشوفوا من الاحسن. واذا كان حبيتو تطلعوهم ب le bras ولا يعني بال batteur من الاحسن، لكن هنا انا عمدت باش نديرهم غير يعني باليدوي باش تشوفوا. كاين بنات ولا نساء on sait jamais يعجزوا عليه ولا يقول لك لازمني batteur ولا لازمني، non، avec un simple fouet يعني تقدروا نخدموهم ونتحصلوا على نتيجة كما شفتوها في بداية الفيديو. Donc هنا ضفت الكاس الاول تاع الفارينه من بعد اللي خلطت كلشي هذوك السوائل. هنا تفكرت النصف، يعني ما يلحقش النصف كاس تاع الزيت كما شفتوا من تحت، peut-être moins un doigt، النصف تاع الكاس ما تلحقوش النصف، يعني تنحيلو يعني اصبع voilà تاع الزيت. ونبدا نخلط bien بال fouet. راح نزيد نصف كاس فرينه، en tout نحتاجو كاس ونصف تاع فرينه في زوج حبات بيض. دوك تشوفوا voilà، ورايحه نضيفو au fur et à mesure parce que انا خدمتهم déjà بالفرينه تاع السيم، اما هذه فرينه تاع يعني تاع 5 كيلو، ما شفيتش la marque تاعها، mais خفت بلي on sait jamais ماشي كيف كيف، donc راني نضيف هذاك النصف تاع الفرينة غير بشوية حتى نشوف السائل تاعي يجيني vraiment يعني شوية ثقيل، كي شغل une pâte élastiquée، كي نخبطو كيما شغل نخبطو خفاف، يجينا على شكل تاع خفاف كيما راكم تشوفوا. كملت كامل النصف هذاك، donc en tout دالي يعني كاس ونصف تاع فرينه، جوج حبات بيض، جوج مغارف السكر، قشور تاع تشينا، شوية vanille، شوية ملح. Donc وضفت كاس ونصف تاع فرينه. Bien sûr خلطنا bien السوائل d'abord وضفت الفرينة تاعي النواشف. Voilà، هنا تحصلت على la texture اللي احتاجتها. كيما راكم تشوفوا نتحصلوا على une pâte تجينا شغل élastiquée وعندها هذوك الخيوط كيما راكم تشوفوها قدامكم. وهنا واش ندير؟ رايحة نديرها de côté، نغطيها، نخليها شغل نقدروا نقولوا تخمر شوية كما قلتم. Voilà، تحصلوا على هاد la texture. Voilà، هنا نغطيها ونخليها تريح قيس 10 minutes. Bon، 10 minutes هذيك le temps اللي ندهنو les moules تاعنا. نقدروا même هنا نعطيكم نصيحه، اللي عندها les moules هادوما تاع l'aluminium de préférence، احسن من تاع الاخرين، تاع هذاك السيليكون، parce que السيليكون يروح له الشكل تاعهم، شغل قادر يتعوج لهم، اما هادو يحافظوا على الشكل تاعهم تماما. Donc هنايا نغطوه كما قلت لكم، نخلوه يريح. Une fois ريح ودهنا كامل les moules تاعنا، رايحة نفرغ الخليط تاعي في هادوك les moules. Entre-temps رايحة نوجد le sirop تاعي. درت قيس كاس سكر بثلاثة كيسان تاع ما، voilà، و deux tranches de citron، voilà، ونديرهم في النار. من بعد الغليان نحسبوا له 10 دقائق من الغليان ونطفوا له، نخلوه de côté. Bien sûr كي نشربوا لازم واحد فيهم يكون بارد، soit les babas تاعنا باردين والشربه تكون سخونه، soit les babas كي يكونوا سخونين والشربه تكون باردة. Voilà، انا نكمل عمرت les moules تاوعي كما راني نوري لكم، ونعطيكم يعني نصيحة تكون يعني باش تكون اسهل عليكم تعمروا هاد les moules، les poches هادوك jetables، les poches هادوك تاع jetables تاع نيلون. انا كانوا خلاصوا لي، على بها تعذبت شوية بالمغرف، لكن معليش، c'est passé، وخرجوا يعني هايلين. كما قلت لكم، استعملوا هادوك les poches à douille ولا اي يعني sachet وتفرغوهم facilement. هنا تاني لازم يخمروا une deuxième fois، ماشي حتى وين يخرج لهم الخمور هذوك، mais يطلعوا شوية وندخلوهم الكوشة تكون سخونة يعني à 180 degrés، وندخلوهم الكوشة نعطي لهم وقتهم، يدوا لنا واحد 20 دقيقة pas plus، وتحصلوا على هذا الشكل هذا، يتحمروا très très bien ونطفوا لهم. هنا جيت الكريمة تاعي كيما وريت لكم، كاس شونتيي وكاس كريمه، فرغت لها كريمة السائلة اللي يجوا في القرع، ما نعطيكمش يعني la marque، n'importe quelle، انا نطلعها ب n'importe quelle كريمة يعني. Voilà، وتحبوا ديروا le sirop تاع la fraise، ça dépend يعني le fruit اللي راكم رايحين ترافقوها معاها، يعني تقدروا تطلعوها ب le jus تاع la fraise aussi، يخرج هايل. هنا une fois قطعت la fraise تاعي، bien sûr نغسلوها وكامل، درت لها غير مغرف وحده تاع السكر باش تطلق لي le sirop هذاك، parce que مع الاخر في التزيين كي ندير la crème هذيك اللي طلعناها من الفوق، راح نزيد يعني نفرغ لها هذاك le jus تاع la fraise، وتعطينا كما قلت لكم واحد البنه وواحد النتيجه، والله يا البنات غير ما نزيد عليها، رائعه. Voilà، هنا كما قلت لكم نشربوها، راكم تشوفوا في هذاك le sirop اللي درناه، طفيناه après 10 minutes تاع الغليان. Voilà، وبرد لي très très bien. وهنا كانوا les babas تاوعي شوية tièdes، نشربهم. وانتم اذا كان حبيتوهم يجوا مشربين على هذا، تقدروا تخلوهم يعني مده اطول عليها باش يخرجوا لكم يعني vraiment هكا، كي تعبزوا عليهم يخرج لكم هذاك ال sirop. احنا نحبوهم هكذا. انا على كل حال ما وسيتهمش كامل، ما شربتهمش كامل، يعني شربت الكمية اللي ناكلوها يعني في السهرة هذه تاع هذا النهار تاع اليوم. اما الكمية الاخرى خبيتها، درتها dans une boîte à manger، درتها في فريجيدير باش غدوه من داك اللي نزيد نحبوا يعني تاني نسهروا بهم، نوجدهم تاني la dernière minute ويجونا رائعين كما الاولين. Voilà، هذا هي يعني بابسط طريقه. و le fruit تاعنا تاع la fraise يعني موجود هاد الايامات، يعني راهي رخيصه، تقدروا ديروها. وثاني تقدروا نقدموها ثاني avec une salade de fruits، نقطعوا كامل les fruits اللي يكونوا تاع الموسم، ثاني تجي ثاني رائعه، والالوان ثاني تاعها يعني شكلا او مذاقا ما عندي ما نقول لكم فيها. جربوها ورجعوا لي الخبر. Donc دوك نخليكم يعني تشوفوا يعني النتيجة النهائية. انا voilà، فرشت bien يعني la fraise شوية، قيس مغرف برك تاع ماكلة، وندير الكريمة، deuxième couche تاع الكريمة تاني شوية باش ما تجيناش يعني تقام. Voilà، يعني نقدروا نقدموها في السحور ولا في السهرات الرمضانية تاعكم، يجوا يعني الضياف ولا السهرة يعني مقصرين، تقدروا تقصروا بها avec يعني كاس تاع jus ولا اتاي aussi، تجي هايل. انا ديما يعني personnellement نحب كي يعني ناكل هكا حبه نرافقها toujours بكاس اتاي، لازم يكون مر، لان هنا bien sûr رانا نخمو مليح نقصو علينا شوية تاع les sucreries هادو، donc نعرفو كيفاش نيكيليبريو شوية، parce que هكا في السهرة ناخذو يعني هكا une verrine هكايا يعني حلوة، ونزيدو un jus ولا اتاي حلو، ça sert à rien. يعني انا عندي personnellement c'est trop، يعني بزاف. voilà، هذا هو الشكل النهائي تاع les babas تاعنا. ان شاء الله يكونوا عجبكم، والفيديو ان شاء الله تكون خفيفة ظريفة عليكم، وما تنسونيش bien sûr، ما تبخلونيش ب les j'aime والتعليقات تاعكم الشابين comme d'habitude، وان شاء الله الى الملتقى في فيديو جديد.